ليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب، ليت الذي بيني وبينك عامر. شو ها؟ ليت شو؟ عامر شو؟ شو بقى فيك شيء؟ لا عصام، ما فيني شيء، ما فيني شيء. شلون ما فيك شيء؟ لك أنا أخوك عصام، عم بتغني وتقول أشعار وسهيان وما في شيء. احكي أخي احكي، سرك كبير احكي. يا أبو شو والله ما في شيء يا أبو شوكت، ما في لك عامل لك سرك كبير، احكي شو صاير لك؟ صحيح أمك بدها إياك هلا بالبيت ضروري ضروري ضروري. ايوه أمي بدها إياني. عن حق عصام، والله بدها إياك مشان سمعه. ايوه ماشي، راجع لك. ها راجع لك. خلص روح. علي بدك أخوي راجع، بعتذر راجع لك أنا. ايه لا تطول اوام. إذا ما بدك تتركها يا أبو الجود، شلون بدك تتجوزها؟ لك ما بيعطوه. لا تقلي بدك تاخذ خطيفة. أعوذ بالله، تف من دمك لك عبدو، شو خطيفة ما خطيفة؟ أنا ما بعمل هيك عملة، أعوذ بالله. شو العمل لك؟ قلي. لا فينك تتركها، وهن ما بيعطوك، ولا بدك تاخذ خطيفة، وفوق منها حاببها. ما بعرف لك عبدو، ما بعرف، حايس والله العظيم حايس، محتار والله، محيرني والله. أبو العز اسمع مني، بلالك هالسالفة من عين أصلها، الله يرضى عليك. شلون بلالي إياها؟ والله حاسس حالي مثل الغرقان ما عم يعرف يطلع والله العظيم. قال بلالي إياها، ما بعرف ما بعرف. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا أخي شغلتك مخاطرة، أنا خايف عليك لك يا أبو الجود، والله مخاطرة شغلتك كتير. هاوش يا عبدو. وين لك أبو العز علي؟ هون بدي روح. وين بدك تروح؟ والله ما بعرف لك عبدو، ما بعرف. طيب الله يهدي سرك. لك زكي، وينك انت؟ لك انت قلبي وروحي وعمري وكل حياتي، لك تشكر قاسي. ايه يعني هلا بدك تقنعيني انه انت ما راح تسقي وتنقي وتقولي لي بدي اروح على بيت اهلي، بدي شق على امي كل يوم والتاني لما تصيري عند مني؟ لا يو، ما رح سق ولا رح نق. اسألني ليش؟ ليش؟ لانه انت رح تصير كل اهلي وناسي ودنيتي. رحت لعند الشيخ سألته اذا بحق لنا نتجوز ولا لا. لا. يو، بتعرف اذا ما بحق لنا والله بهستر بجن بقتل حالي. بعيد الشر عن قلبك، خلص بكره بروح بسأله. عم استناك. فوتي فوتي. ها؟ اهلين معتز. اهلين اخي نسيم. شو عم تدق على الباب ما حدا عم يرد عليك ما؟ ايه ايه إيه بيكونوا اهلي نايمين. ايه معلش، بعتني الوالد مشان البزر الهندي الشعيري. إيه شو عليه يا ميت اهلين وسهلين، لك هلا فيق لك الوالد. لا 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 ما في داعي تفيقه، خليه مرتاح ونايم معلش. لك شو عم تحكي يا رجل؟ جاي بنصاص الليالي وعمي ابو عصام بعتك، معناها مضرور عليهم. ايه معلش، على اساس حارتكم بعيدة كثير عن حارتنا، كلياتها عضة كوساية بصير عند منكم، برجع بكره. ورب موسى غير تفوت ونشرب شاي سوا، شو عم تحكي يا رجل؟ شرف. لك يا اخي ليش الحلفان؟ شرف شرف. اهلين معتز. اهلين، يلا يلا.